نسيمة ني كوفريتك نسيمة. هيا تهضر. ورحت خايفة démarrit normal. والله ما خايفة من رضا سيدي. ما نخاف والله، انا انسانه ما نخاف من حتى واحد، sauf que انا على بالي كي تكون انت في ال domaine تعرف انه الناس تبذل مجهودات كبيرة، كاين des techniciens، كاين des acteurs، كاين ناس بزاف عملت. انا اليوم يبقى رايي، كاين des vidéoclips شفتهم نجحوا على بالنا بهم كامل، ماشي واجب عليا اني نقول انه فلان بن فلان هو اللي كان ورا. كاين كنت حابة وللموسيقى. ايه بصح انا كنت حابة انه كي نجح الفيديو كليب كنت حابة انه الانتاج ولا العمل يكون ناجح بالك اكثر من الفيديو كليب، parce que انك اليوم تستعمل vidéo clip و un artiste connu اللي عنده impact في المجتمع ديالنا، الهدف شنو؟ انك دير ترويج لل produit تاعك، والترويج الهدف تاعو شنو؟ انه تنجح العمل ديالك ويكون نسبه المشاهدة تاعو اكثر من الفيديو كليب، ماشي العكس. احنا شفنا العكس، رغم انه هذه الحاجة تاع des artistes يغنوا les génériques ماشي حاجة جديدة، اليوم برك دخلوا فيها الفيديو كليب، وانا نشوف ان الشيء هذا جميل. كاين فيديو كليب من بكري. طيب نعطيكم فقط معلومة حصريا.